جات لي مرا كانت هنايا، عندي جوج ولاد الاولين وجاتهم في السبيطار حسن، السبيطار ديال الانسكان فاش ولدات، السبيطار ديال الانسكان ولدات جوج، والثالث بغات تولد لي وصلت للسبيطار حسن الثاني. وصلنا عليها هنايا ودخلنا وبغينا نديروا لها تحاليل، جيبوا لها تحاليل وعطاو لي باش ندير تحاليل. جات لي الوالدة قالت لي الدواء clinique ما بغاوش، قالت لي السيدة مزيره. ملي جينا عطاو لي تحاليل، كنجري من 9 انا كنجري حتى 3:30، حتى 2:30، حتى 2:30 عاد فتحوا ليها، باش ملي فتحوا ليها ما بقاش شفناها. ولدت دوا الانعاش وبقات بحال هكا حتى الاخر، خلاوها حتى 9 ديال الصباح لقينا توفى. ما بقاش شفنا. خلات لي دابا ثلاثة الاولاد، خلات لي دابا جوج هما، واحد 12 عام، واحد عنده 6 سنين، والاخر عنده 3 شهور ونص. اللي عنده هم مقابلين الوالدة وجوج دراري تيقراو ومضيعين في الزنقه، وانا خدام تنخدم بالليل وبالنهار، الا جاو من المدرسة تيهربوا للزناقه. وجيت دابا وقفت هنايا، جيت دابا لهنايا وقفت مع الناس دابا، وجاو تيدفعوا فيا وقلت له نهضر على حقي، ودفعني قال لي اسير الدار غتلقاها، قال لي مرتك غتلقاها، غنجيبوها لك، اسير الدار غتلقاها. هادشي ماشي معقول. ماشي معقول، لا حول ولا هادشي راه ماشي معقول يا.